تخي بي دابا نمرو ليكزارسيس واحد اخر. ليكزارسيس هو ساهل، كيقول لك اكريغ ان الغوريثم كي رياليز au choix la somme, le produit, la différence ou la division de deux nombres donnés. الناس التمرين اش كيقول لك صاوب لي واحد، كتب لي واحد الالغوريثم. هاد الالغوريثم كيحسب لينا يعني 4 ديال الاختيارات، يا اما الصوم يا اما البرودوي يا اما الديفيرونس يا اما الديفيزيون. الصوم هو الجمع، البرودوي هو الضرب، الديفيرونس هو الطرح، والديفيزيون هي القسمه ديال جوج ديال الاعداد. تري بيان. دونك اجيو دابا نبداو في الالغوريثم. الالغوريثم بعدا نسميو الالغوريثم ديالنا. نسميو مثلا كالكول، بما ان غنكالكليو الصوم والبرودوي والديفيرونس والديفيزيون نديرو لي كالكول. دونك دابا غنجيو في ديكلاراسيون ما عندنا حتى شي كونستونط غادي نديروه. دونك غادي نديكلاري واحد جوج ديال الفاريابل. غادي دونك فاريابل، اول حاجه دوك الفاريابل اللي غادي ديال جوج ديال الاعداد دونك نسميه ا بي، وغادي يكون عندهم لي تيب ديالهم اونتي اولا غيال كنتميو لاخ. دونك من بعد او بي غادي يكون عندنا شنو اخر. دونك غادي نحتاجو الا بي ياك، غنحتاجو عاوتاني الشوا اللي هما الاختيارات. شوا اللي غادي يكون عندهم تيب شين، واللي هما اللي غيكونوا عندنا هو البرودوي ولا الصوم والديفيرونس والديفيزيون. تري بيان. وغيكون عندنا عاوتاني الريزولطا اللي غادي يكون عندنا تيب ريال. تري بيان. دونك سالينا الديكلاراسيون. دونك هادشي على ما كنظنوا اللي غادي نحتاجو. دونك غنجيو دابا نبداو الخدمه. دونك ديفيت اول حاجه غنبداو بالشين الشوا الاختيارات ديالنا. دونك غنديرو اكريغ باش هادوك اللي غادي يقرا في ليكرو يفهم اكثر. غنديرو ليه واحد، ونديرو ولا نديرو جوج مقيطات ونديرو ليه 100. تسدو الميساج ديالنا، سد القوس، عاوتاني اكريغ، غدير جوج مقيطات برودوي. تري بيان. سد الميساج ديالك، سد القوس. دونك تاني الديفيرونس تاهي كذلك اكريغ، بدا الميساج دير 3 جوج مقيطات ديفيرونس. تري بيان. دونك سد الميساج ديالك، عاوتاني اكريغ 4 ديفيت اولا عندنا ديفيزيون. سد الميساج ديالك، سد القوس. تري بيان. دونك ديكلاريتي اولا بين وريتيه شنو بغيتي. واش بغيتي دابا هنا علاش درنا الاكريغ؟ دونك بحال اللي قلتي اختيارات في ليكرو غتظهر ليه واش بغيتي الصوم ولا البرودوي ولا الديفيرونس ولا الديفيزيون. نفي يعني اختار اللي بغيتي. دونك دابا من بعد هادشي شنو غادي نديرو؟ خصنا نقول ليه عطينا ا و بي. تري بيان. دونك خصو يعطينا ا و بي. دونك غادي نديرو ليه اكريغ نديرو الميساج ديال دوني دو نومبر ريال. سد الميساج ديالك، سد القوس. دونك حتى شنو كتسنى ليه؟ غادي تسنى او بي.
تخي. دونك تسنيتي او بي. دابا من بعد غادي تبدا في الاحتمالات ديالك. دونك كيفاش غادي دير الاحتمالات ديالك؟ دونك درتي هادي، دونك غادي دير عاوتاني اكريغ. دابا عطاك ا بي، عدو هاديك. دونك فاش غادي يعطيك ا و بي خص يقول لك شنو بغا فيهم، واش بغا لا سوم ولا البرودوي ولا الديفيرونس ولا الديفيزيون. دونك شنو خصك انت تقول ليه؟ دوني عطيني فوتر شوا. دوني فوتر شوا يعني عطيني الاختيار ديالك. واش واحد، دير واحد جوج ديال الاقواس، واحد او دو او تخوا او كاتر. سد الميساج ديالك، سد القوس. تخي بيان. دونك قلتي لي في الميساج عطيني فوتر شوا يعني عطيني الاختيار ديالك. عطاك جوج ديال الاعداد. دونك واش بغيتي حتى لا سوم ولا البرودوي ولا الديفيرونس ولا الديفيزيون. دونك كيفاش غادي نفصلو؟ دونك لا ما درناش بحال هكا غادي يجي غادي يكتب لي ا بي غيعطيه كلشي السوم البرودوي ديفيرونس ديفيزيون. نو هو باغي غير وحده في هذوك الربعه. دونك ليغ كنتسناو الشوا. الشوا غيكون اما واحد جوج ثلاثه ولا ربعه. دونك يعني السوم ولا البرودوي ولا الديفيرونس ولا الديفيزيون. تري بيان. دونك دابا من بعد غنديرو سويفون كا شوا فيغ. هاداك الشيء اللي كنا درنا في كا. سويفون كا شوا. هنا راه بحال ما كاينش لي سباس دونك باش تعرفوا فيغ. دونك غادي نبداو الاحتمالات ديالنا. يعني اختار لينا شوا اللي بغيتي باش نبدا انا الخدمه ديالي. دونك تري بيان. دونك اول حاجه غنديرو كا نديرو قلنا جوج ديال اليوغين بحال هكا ونكتبو جوج نقيطات. تري بيان. يعني الا اختاريتي لينا واحد راه غنديرو لك هاد العمليه. هو هذا ما كيعرفش شنو هي، هو كيعرف هادشي اللي غتكتب ليه هنايا، ما كيعرفش شنو هي واش هي الصوم لا كيعرف هادشي اللي عندو هنا. دونك قلنا واحد هي الصوم، دونك عطيه هذاك الشيء عاوتاني هنا. تري بيان باش تفهمو كثر. دونك غنديرو ليه ا بليس بي. غدير لافيطاسيون ديالك يعني تساوي ريزلت. دونك عطاك واحد، كتيكا واحد غيعطي لا الصوم. دونك شنو دابا غادي تكتب لي؟ غتكتب لي اكريغ تعطيه ميساج غتكتب ليه لا الصوم ياك، لا الصوم دو نومبر اي. لا الصوم ديال اش؟ دي دو نومبر اي. ودير جوج نقيطات ديالك، دير الفيرغيل، سد الميساج، سد الميساج وتكتب لي ريزلت. اولا بغيتي دير هاد الشيء تكتب لي لا الصوم، كتب لي غير ا بليس بي ايكالا، دير هذا هو الميساج ودير تساوي، تسد الميساج ديالك وكتب ريزلتا قدامك بحال دابا مثلا هاد الجمله نديرو غير ا بليس بي ايكال صافي. دير سد هذا هو الميساج فيرغيل ريزلتا وتعطيه الريزلتا. دونك دابا اختيار الاول دونك اختيار الثاني كا دو. اختيار الثاني قلنا هو البرودوي. دونك هي ا فوا بي لافيكتاسيون ديالنا اللي هي غتعطينا ريزلت. غنديرو نفس القضيه اكريغ مثلا البرودوي نديرو ا. هنا راه غلط، راه فوا بحال هكا نجمه فوا، ولا نديرو ليه يقدر هو ما يفهمش هذيك النجمه ولا ياك.
يعني داك اللي كيقرا يقدر هو بحال دابا واحد جاي ما كيعرفش شنو يجمع، كيعرف غير البرودوي، شي حاجه سميتو البرودوي. دونك غادير لو برودوي، لو برودوي ياك، لو برودوي دي دو نومبر اي، تسد الميساج ديالك ودير ريزلت، سد القوس. غادي دابا الاحتمال الثالث، كالثالث 4. دونك الاحتمال الثالث غادي يكون عندنا هو ديفيرونس، يعني الطرح. دونك الطرح غدير لي ا موان بي لا كروند ا موان كروند بي، لافيكتاسيون ديالك هي تساوي ريزلت. الريزلت غتكتب لي عاوتاني اكريغ لا ديفيرونس، la différence des deux nombres est جوج نقيطات. سد الميساج ديالك ريزلت، سد القوس. كما قلنا الريزلت يمكن نكتبوهاش، حيت الا درتي ريزلت وسط الميساج راه يطلع لي غير ريزلت، ما غيطلعش لي شنو باغي منك. دونك غنجيو نمسحو هنايا باش نكملو الالغوريثم ديالنا. دونك نسد على ما نمسح. دابا ندوزو للاحتمال الرابع اللي هو الاخير اللي هي الديفيزيون. دونك 4 مي ديفيزيون فيها واحد المشكل، مثلا هو كتب لك ا ايكال 3 بي ايكال 0، دونك هي 3 sur 0 امبوسيبل. دونك هنا غادي نستعملو سي بي ديفيرون بعدا قبل ما نكمل. ديفيرون يا اما كتكتب على هذا الشكل يا اما على هذا الشكل. وبالنسبه فاش كنقول لك ا بورسونتاج بي، راه هو باقي القسمه ديال ا على بي اللي كيساوي سي. تري بيان. اولا كندير لك ا مود بي ايكال سي. دونك بحال دابا 8 على 4 او على 3 اللي هي 3 بجوج هي 6، الباقي جوج. دونك 8 3 ايكالا 2. مي فاش كنقول لك 8 على 3 ديفيز 3 راه هي هنا 2 ياك، هي 2 كذلك حيت كنشوفو الخارج. دونك هنا اصلا خصنا نديرو صيغه ربعه مثلا هي 2. تخيل باش تفهموا. دونك سي بي ديفيرون نديرو هذا الرمز اللي كتكتب على هذا الشكل. ديفيرون 0 الوغ غنديرو ديفيزيو ديالنا ا سور بي، غتعطينا الريزلت. عطاتنا الريزلت ياك، وكتب لي اكريغ. تكتب لي في الاكريغ دونك لا ديفيزيون، غنكتب شويه صغير باش تقدني البلاصه. ديفيزيون دو نومبر اي ياكا. سد الميساج ديالك وريزلت. دابا غدير سينو. لا سينو بلا ما تكتب لي بي ايكال 0، قلنا بلا ما تكتبوه، بلا ما نبقاو نعاودو في هادشي. دونك غتكتب لي اكريغ، تكتب لي واحد الميساج لا ديفيزيون par 0 c'est impossible.
يشوف شي عدد اخر من غير زيرو. تري بيان. دونك كملتي درتي سينو، دونك غدير فان سي. فان سي. تري بيان. دونك شنو بقى لينا من بعد فان سي؟ غادي يبقى لينا فان سي سينو كا. تري بيان. دونك غنديرو سينو كا. سينو كا مثلا نكتب لي اكريغ، ندير لي مثلا غير اورور، يعني محاولة فاشلة. شوف راه عندك شي غلط، مثلا هو كتب لك 5 ولا 6 ولا 8 ولا 10 ولا 100، دونك هو ما عرفش، عرف 1 و 2 3 و 4. دونك اشنو غادي دير؟ عندك غير 4 ديال الاحتمالات، واحد عندك الاول الثاني الثالث الرابع. دونك هو كتب لك 5 ما عندكش 5 غتكتب لي ايرور. تري بيان. سينوكا. دونك درتي سينوكا. غنكملو هنا، كنتمنى باش يبان لكم الكماله ديال هنا هي هنا. دونك بدينا من هنا جينا هنا بدينا هنا. دونك سينوكا درنا اكريغ هادي. دونك غادي نكملو، غادي نديرو فان كا ياك. كملنا فان، درنا سينوكا درنا فان كا. دونك شنو بقى لينا؟ فان. نساليو الالغوريثم ديالنا. كنتمنى يكون واضح. كما شفتوا كنديكلاري ريال الشين ريزولطا. دونك كيف ما قلنا هنا بالنسبه للاكريغ، فاش نقولوا الاختيار الاول بروميير كا، دوزيام كا، تروازيام كا، كاتريام كا. دونك فاش كنقول لك هنا واحد، راه ماشي هو ما كيعرفش بان بصح نيت راه هي الصومبري مشينا، لا غتكتشف ليه العمليه ديالو هنا. هو كيعرف غير واحد، ولكن هذاك اللي كيقرا في ليكرو الانسان عارفها. هذا اللي في الحاسوب ما عرفهاش. فهمتوا كيفاش؟ دونك هنا فاش درتي ا او بي او 2 او 3 او 4، دونك هو غيختار يا اما سون برودوي ديفيرون. مثلا انا عطيتك ا ايكالا 2 بي ايكالا مثلا 2. دونك انا بغيت ديفيزيو ديالو، غنكتب لك 4. غنعطيك ا و بي وغنكتب لك هنايا في بالنسبه لهنا دوني فوتر شوا غنكتب لك 4. دونك هو نيشان غيجي يدير ا سور بي اللي هي 2 سور 2 غتعطيه 1. دونك غادي يكتب لك الريزولطا 1 نيشان. كنتمنى يكون واضح هاد ليكزومبل ولا هاد ليكزرسيس، وان شاء الله راه غادي نكملو الكور وغادي نديرو اكزرسيس كتار باش تفهموا الالغوريثم.